الآن أدعو بضيف الكريم وحكام هذه الحفل المبجل السيد مولانا محمد شعيب بكلمات الكريمة بالنسبة لفروض هذه الجامعة. الحمد لله الحمد لله الحفي على دينه الحنفي الذي أيدنا بأئمة يقيمون الأود ويديمون المدد، والصلاة والسلام على الإمام الأعظم لرسل الكرام شافعنا ومالكنا وأحمدنا صلى الله عليه وسلم، الذي جاءنا قائلا: ألا أخبركم بخياركم؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: الذين إذا رؤوا ذكر الله. نسأل الله أن يجعل منهم. هذه الوجوه المحمدية التي أراها اليوم في حديقة العلم وفيضان النبي صلى الله عليه وسلم، ألا وهي الجامعة النظامية الرضوية. أيها الإخوة، لقد تشرفت اليوم بمجيئي إلى هذا المكان المبارك، وشرفوني أساتذتي وتيجان رؤوسنا وبارك الله فيهم وحفظهم لنا دائما. هذا الفقير متعلم هذه الجامعة المباركة، والحمد لله كل هذا الفضل ببركة تراب جامعة النظامية الرضوية. يعني أنا بفضل الله تعلمت في الشام المباركة وفي دمشق، وذهبت إلى حمص ولبنان وكذا وكذا، ولكنني أقول وأقسم بالله العظيم أرى الجامعة النظامية الرضوية، هذه الجامعة أراها ترابها كحل عيني. وأنا بفضل الله تعالى لقد رأيت بأم عيني، لقد رأيت في الشام المباركة علماء الشام يرون هذه البقعة ظاهرة صغيرة ولكن باطنية كبيرة تحيط عقولنا وقلوبنا وألبابنا بفضل الله تعالى. فحيا الله من رئاسة هذه الجامعة المباركة. المسابقة العربية، عجبا والله عجبا، كنت أفكر أن هناك تقصير كبير في طلاب باكستانيين، لكنني رأيت تفاجأت والله، فاجأتموني أنكم ما شاء الله تتكلمون في اللغة العربية كأنها لغة الأم. هذا جزاك الله خيرا، جزاكم الله يا أساتذتي، أنتم ربيتموهم على أصل الدين. وما هو أصل الدين في العلوم الدينية؟ اللغة العربية. ماذا قال فاروقنا صلى الله تعالى على مولاه رضي الله تعالى عنه عمر بن الخطاب؟ تعلموا العربية فإنها من دينكم. ما معنى من دينكم؟ ليست جزء من الدين، كله الدين. فإذا كنا نقصر في تعلم اللغة العربية أو تعليمها فالحق علينا. للأسف لما سافرت في باكستان بدأت مشاهدتي من خيبر بختونخوا إلى كراتشي، ما رأيت مدرسة أو جامعة تحت رعاية أهل السنة والجماعة تعلم اللغة العربية على مستوى عالي. للأسف الشديد هذا تقصيرنا، يجب علينا ويجدر بنا وحقيق علينا ويلزمنا ولازم علينا أن نقوم بهذا العمل. وكيف يكون ذلك؟ كيف نفكر في القرآن
نحفظ المتون ونتدرب على المحادثة العربية بين الإخوة. يا سيدي، لما كنت في الفحص الأول في الشام فكانوا معي إخوة متخصصين، سألوهم أنتم في أي درجة في باكستان؟ قالوا نحن في درجة المفتي، ما شاء الله تخصص. لكن لما سألوه بالعربي ما أجابوا. قال أنت قارئ 7 معلقات، 7 معلقات وما أدراك ما هي، وأنت لا تستطيع تتكلم اللغة العربية 5 دقائق. يا خسارة، يا خسارة، يا للهول. ماذا أصابنا؟ هل أصابنا عجبا للغرب ونسينا لغة الدين؟ نسأل الله أن يقوينا في تعلم وتعليم للغة العربية. وأنبه إخوتي الكرام، لما تتكلمون باللغة العربية أو بأي لغة كانت، أي لغة، إنجليزية، فرنسا، صينية أو يابانية أو بنجابية، لما نتكلم في لغة أو بلغة فيجب علينا أن نتكلم بلهجتها. لما لا تتكلمون باللهجة ما أحد يلتفت إليكم، ما أحد يلتفت. متى يلتفتون؟ يلتفتون لما تتكلمون بلهجتها، بأسلوبها، بأعماق أسلوبها. والثاني ماذا؟ الثاني لما يقوم الخطيب على المنبر لا يقوم مرتجفا، يقوم قويا. ماذا قال العلماء؟ النبي الكريم الأمين المصطفى التهامي صلى الله عليه وسلم لما كان يقوم بالخطبة كان يهتز المنبر، يهتز المنبر. ونحن نلقي الخطبة هكذا بسيطة، لا يجوز. فهذه يعني ملاحظات بسيطة، لكنني لا أحب ولا أفضل أن أنبهكم على يعني أنذار شديد. هذا يعني شهر الفرح، شهر المولد الكريم، فنسأل الله أن تبقى هذه الجامعة دائما أبدا وفي كل حين وفي كل آن مظلة على جميع بقعة باكستان. مظلة، والله هذه الجامعة مظلة. ما معنى مظلة؟ لما يصيبنا المطر كيف نحمي نفوسنا؟ نأتي تحت المظلة والمظلة تحمينا. فالجامعة النظامية هي مظلة أهل السنة والجماعة في باكستان. الحمد لله، الحمد لله على نعمة هذه نعمة المباركة التي أكرمنا بها بقرب وبالالتصاق وبالإلحاق جامعة النظامية رضوية. وحي الله هذه الوجوه المحمدية، حي الله هذه الوجوه الرضوية المتمسكة بالفقه الحنفي وبمسلك الإمام أحمد رضا. فنسأل الله أن يجزي مشايخنا خير الجزاء، وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. وفي النهاية أقول لكم عليكم بهائين. ماذا علينا؟ على كل طالب العلم علينا بهائين، ها وها، يكون هائين، هاء الهمة وهاء الهدف. وهمتنا مع إلحاق أو التصاق بمسلك الإمام أحمد رضا، وهدفنا هو القبة الخضراء النبي المكرم صلى الله عليه وسلم.